عرس تاع خالي الزبير، افضح وارخص واوسخ عرس شفتو في حياتي. نشفى هذاك النهار كان الريح والحال مغيم وشتا تاع تراب طيح وتحبس. gâteau اللي دارو في الحومه الريح يدي فيه ويرد، خمس خطرات هو يطير والغاشي يعاود يجيبو. ال bâche تقطع كاع ملصقينو بالسلك، disc-jockey تخبط، دايرة الراي تاع بكري، حسيت روحي في البار غير السنوسي والعجال والشاب خالد. وينتفض راجل خالتي اخينا، حبيتي خالتي forcé، قالوا مرتي مترياش في الفسقة هنايا لا يجوز. ويتشانت مع خوالي سبعه، ناضت كحلة bagarre générale. نشفى جارنا طلع لنا من تاقه troisième étage، قالنا جيبوا لي العشاء مانيش قادر نقعد راني بالبواسر. خالي قالوا اصلا انت شكون اللي عرضك؟ حرقوا fumigène للوجه. نشفى دينا الكازوز عند جيراننا باش يبرد، وهذاك الكازوز قرعته زجاج، كنت انا في دانا جوج كواجه، جيت طالع في الدروج زلقت كسروا. وخالي كما على بالكم شرا كازوز بالنقصان ماشي بزياده. عمة خالي الشريرة زعفانه تشارشي للغاشي، حبت تخسر العرس اللي هو d'origine مخسر، وماني قاعدة غير t'éviter فيها، بس كانت نايضه بيناتهم حرب باردة غير الشرات يخبطوا. خالتي كبيرة قاعدة غير تنهد، حسبت عمتها يدها خفيفة على يمات اللاص. نشفى مرت جار خوالي فايحه بريحه البصل، كي تاكل بالك عينيك يبداو يدمعوا شغل حبه بصل يجازها عليك. مرت خالي السابع قال لها روحي تسيربي، طاحت غاشات. نشفى خالي الزبير قال لهم نبطل ما نتزوجش، على خاطر حب يروح هو يجيب العروسة في ال cortège وما خلاوهش. نشفى خالي الرابع حب يدي مرته بكري، قال لهم راهي بالجوف، على خاطر حصلوا فيها الماعن. نشفى خالتي ضربت وليدها بواحد السقله عينيه دارو، على جال demanda منها 500 باش يشري شكاره شيبس. ال gâteau خلاص تسير تحت الطابله، الفضايح تبهدايل، دراري تبحروا، واحد يسرق في اللحم واحد يسرق في الحلوة. جارتهم فاطمة عفست على السحور، جارتهم سميرة سرقوا لها الخادم تاع الذهب، هذه ما تكون غير عمة يما. نشفى وحده جاو يدوا عند الخمار يضربوا عليه شكون اللي يلبسوه باش يحزموا به، كانوا دايرين concours شكون اللي يحرك مليح. ال twerk اخترعوه في العرس تاع خالي الزبير، les couches مرميين في الكوانه، toilette bouchée بدات تروفولي حاشاكم les égouts، و les égouts تاع تواليت خرجت لبرا، شوفوا حاشاكم الغائط هاك يفوطي فوق الماء شغل فليكم خارجين. نشفى 50 مرة لابسين طابليه، وحده فيهم ما تصلح. لحقت الليل جابوا مزمار الشيطان طبابله بالغيطه، زعما صحاب خالي هما اللي جابوها له cadeau، وصحاب خالي واحد فيهم ما يصلح، عندهم واحد اسماوات كاع تاع الحفير وتاع الوسخ. احمد البرطيط خابط، عيسى dégueulasse سكران روده ما يضويش، موح الخرا مسطول، عثمان الزوبيا فايح بريحه العرق يصرع، مصطفى la poubelle يبرح بال10,000 تاع الورقة. ختامها مسك la finition كيفاه. صاحب خالي ايوب الصايش جيش عفريطاش بال briquet يعملوا fumigène، وتحكم النار في القيطون ويلهب بالقيطون، من القيطون تحكم النار في الخيط électricité وتشعل générale والناس كاع هاربه. électricité راحت، الظلمة تشوف غير الضوء تاع النار اللي كانت شاعله، واحد يجري فوق واحد، واحد درزولو فوق راسو. صدقوني ما عشت عرس، حرب اهليه ماشي هكذا.